أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيوة هذا عبد الباسط. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم خير الأسماء. يا رحمن يا رحيم. الله الله الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا. الله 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 يا شيخ. الله يا شيخ. الله يا شيخ. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الله الله. ما شاء الله يا شيخ. نعم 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 حسنة. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله الله الله. كمان كده كمان كده يا شيخ. الله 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 الله. إيه هو ده عجيب. بله لا بخم باش تشويق المكان. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. نعم نعم. قیافه رو ببین چشکار میکنه. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. نعم. اي والله يا سلام. سلم. اي والله جل الصانع. سلم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحانه وتعالى. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. جميل جميل. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. الله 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 جلت أسماؤه. جميل. يا سلام. جلت. بوغم بزن. جلت أسماؤه وصفاته. نه تو حرم دیگه بوق نداریم اینجا. نعم تو حرم که حرام. نعم. سبحان الله عما يشركون. صلاة النبي. نعم نعم. يا صلاة النبي. الله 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 الله. صدق الله العلي العظيم. الله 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 الله. اللهم صل على